الله يا ربي تعفو عليه، ونطلب الله يا ربي يخرج، يا ربي يخرج من السجن ويا ربي. شوفوا الخوت عبد القادر الخراز شنو قال على الياس المالكي، شي حاجة الصراحة القلب الكبير. خليكم مع الفيديو. واحد السيد اللي هو الياس المالكي، الياس المالكي راكم تتعرفوه، وناض وقال فيا، هضر فيا في شي جوج ديال الفيديوهات ديالو، تيقول فيا غير الهضرة الخايبة، ولقى هذه الكلمة ديال المعجون بقى تيقول لي، تنقول لكم خرازات ديال المخدرات وراه كذا وراه كذا وراه كذا. هو ماشي بغى يدير ال tendance بيا انا، هو عنده ال tendance، لان هو راه تعزل باش يكون احسن واحد في افريقيا، غيمثل هاد الناس ديال السوس ميديا وديال اليوتيوب وديال هاد التيك توك، غادي يمثلهم في اسبانيا، لان كاين واحد اللاعب كبير عزل الناس اللي هما معروفين ومؤثرين في السوس ميديا وعزلوه هو المخير في افريقيا وغادي يمثلنا في اسبانيا. لسوء الحظ ديالو انه كان تشد وتقدم للمحكمة وتشد في الحبس وخرج وعاود بدا يهضر في الناس، ماشي غير فيا، في الناس بزاف، تيسبهم، تيقول فيهم هضره خايبة، تيقول فيهم كلام خايب، وعاود تابعوه الناس اخيرا، عاوتاني تابعوه وشدوه، عاوتاني راه تقدم للمحكمة وراه معتقل وراه طاح كما تيقولوا وسط الجلسة، طاح للاسف. هذا الولد، هذا الشاب هذا، بعض الناس لما دار عليا فيديو خايب الاول والثاني والثالث عليا ضدي، جاو الناس تيقولوا لي اسي الخراز علاش ما ديرش به شكاية، علاش ما ديرش به شكاية الوكيل الملك. وهذه الايام الاخرى الناس تيصيفطوا تقول شوف راه في المحكمة دير به شكاية قبل ما يحاكموه باش تهبط عليه وتضغط عليه. والله يا ودي الله، راه شاب وراه باقي صغير وعقله باقي صغير، ورغم داك الشيء عطاه في السوشيال ميديا ودار واحد الجمهور ديالو كبير اللي ما وصلش ليه انايا، وتا هو عنده مو وعنده باه، الله اعلم عنده تا هو مراته او عنده شي وليد ولا شي حاجة. علاش انا نقد نزيد مع واحد في العمر ديالي مثلا، نزيد معاه ونوصل معاه المحكمة ولا كذا ولا كذا، ولكن هذا راه شاب وهذا راه ايقونة، علاش انا غنزيد عليه؟ علاش ما نطلبش الله يا ربي تعفو عليه، ونطلب الله يا ربي يخرج، يا ربي يخرج من السجن، ويا ربي يمشي يكمل لنا داك المسار ديالو ويكون هو احسن واحد في افريقيا ويمشي يمثلنا في اسبانيا. وهذا الشيء تنطلب الله باش يكون. وتنقول لي انا الهضرة اللي قال فيها الله يسامحك ولدي، الله يسامحك. شنو بان لكم الخوت في الكلام اللي قال الخراز؟ كلشي يعطينا الاراء ديالو، وما تنسوناش بالمتابعة و partage وتهلا.